الكمبوتشا هالمرة مش بس رح دوق، هالمرة رح احط ايدي. المرة الماضية على اساس علمنا البيتزا، بس شكله خاف يخبرني عن سر المهنة. بدك تخبرني اليوم او لا؟ بخبرك مش كل شيء يا أنطوني. طيب رح احط ايدي البيتزا ورح ناكل بيتزا غير شكل ونجرب نخترع البيتزا على لبنان. بعدك قدها؟ ايه ايه انا I'm ready. على نشوف. جبنا قوارمة، جبنا جبنة، جبنا زعتر. أنا اليوم بدي أعمل، أنا شخصيا، ما هلا في challenge بيني وبينك، أنا بدي أعمل شيء وأنت بدك تعمل شيء. شو رح تعمل أنت؟ أنا بدي أعمل بيتزا mix بين لبناني وإيطالي. عظيم، شو فيها؟ بدي استعمل قوارمة، بدي استعمل جبنة بلدية، بدي استعمل sauce tomate، بدي استعمل روكا و parmesan cheese. أنا حاسسها بدها تطلع شيء yummy. Nice. وإذا أنت عطيت ال approval عليها وحبيتها بدنا ننزلها على المنيو. Nice. وبنسميها اللي بدك إياه، يا أنثوني يا no garlic no onion. اتفقنا. بدك. أنا عبالي أعمل قوارمة وبيض وجبنة. بالبيتزا؟ بالبيتزا، عبالي أعملها على اللبنانية القديمة الضيعجية. وجبت معي شوية زعتر تنعمل الزعتر اللبناني بعجينة طليانية بفرن طلياني، ونشوف شو بتعطي. يلا يلا let's play. يعني كأنه واحد عم ياكل راجو. رح دوقها قبل ما يجي، إذا ما حبيتها ما استحي منه. عم بتخيل قوارمة و sauce tomate، هيدي جديدة بعتقد، والجبنة البلدية يلي هي هيك دابت شوي، في بارميزان على الوجه، شوية روكا. على ذوقك أنطوني؟ مش معقول. والزيتونات، والزيتونات عطيت الطعمة الأخيرة اللي مش معقول. هي أكيد بتنزاد على المنيو، وأكيد فيكم تبلشوا تاكلوها من جمعة الجاي. خلص؟ إيه خلص جمعة الجاي. تعالوا اطلبوا Anthony's Pizza لأنه رائع. يلا خلينا ندوق الشباب ندوق. لا. لكن الزعترات رح نحضرهم مع زيت زيتون. من السبت لليوم أكثر من 48 ساعة وبعدها كثير مرتاحة، منا معوسة أبداً. إذا فيكم تشتغلوا كل شغل الطحين، كل شغل العجين بلا رقاقة بيكون أحسن ب1000 مرة. الرقاقة بتمعس العجينة، بتظهر كل الهواء اللي بقلبها، بتصير تقرقد وكل الرياحة اللي ارتاحتها بيروح. أكثر من 48 ساعة رياحة، بتعمل شغلة نظيفة بيعملها كثير على رواق. رح أجرب نعمل شغلتين، أول شيء جايب معي زعتراتي، حطيت لهم زيت زيتون، ورح نجرب نعمل بهالعجينه الكثير مرتاحة وعظيمة التليانيه، منقوشه زعتر، ونشوف شو رح تطلع طعمتها. وال sponginess تبع الطراف. بالزعتر لازم تروحوا شوي شوي، لان ساعات بتنطبخ بتصير كثير حادة على اللسان، بتصير كثير ثقيلة، مش مثل ال sauce tomate لازم تكون مغطيه كلها. روعه روعه. هلا احنا بنجيب فرشايه بس لانه ما عندنا. هيدا للبيتزا، هيدا مش للمناقيش. المنقوشه تنلقط بالايد، تنحس بنحس فيها وبتنكسر بالايد. طلع لنا منقوشه محمصه بالنص، كتير رقيقه، تكسر كسر، طرافها مثل المخديه. مخدية. كل ما اشوفها بتذكر المخدية أنا. عن جد طيب. مش عن جد طيبة. أطيب منقوشة أكلها بحياتي. أكل شيء بحياتك بيقرش هالقد؟ لا ما بصراحة عن جد كثير طيبة. acidity، زيت الزيتون، الزعتر، طراوة الطرف، أطرى من المخدية اللي بنام عليها بالبيت. صح، ما بعرف مخدية. عجينته زعتراتي عملنا أهم شيء بالدنيا. عن جد عن جد كثير طيبة، عن جد. Top top top. Unfortunately ما فيكم تدوقوا. ما في، ما sorry، ما في. هيدا محل بيتزا. مش حقلبها مناقيش، sorry guys. بس بنرجع بنلتقي شي نهار نعمل special event هون وبتاكلوا اهم منقوشة زعتر بالعالم. Wow. Thank you انطوني، عن جد انا عم بتعلم كثير منك. هلا بندوقها للشباب. Oh my God. عملنا العجينة ورح نعمل ثاني وحده. ثاني وحده رح تكون فيها fresh mozzarella، عليهم 3 بيضات، جبنة على الوجه، 3 بيضات، قوارمة، جبنة من تحت، شوي جبنة من فوق، رشة ملح، رشة بهار. بدنا ناكل، ما بعرف إذا بنسميها منقوشة أو بنسميها بيتزا أو بنسميها اختراع غريب عجيب. ما فيها صوص tomate. بشطت عيلتي. هات نشوف شو رح ناكل. ليك شو حلوة، ليك شو حلوة. كيف طلعت الجبنة شوي على الأطراف، والبيضة عاملة بين أصفر بين أبيض بطريقة كتير غريبة عجيبة. ليه اللي بقلب القوارمة عم بتفقفق بعدها؟ محمصة. هلا نكسة صغيرة بعد، شو رأيك هيك؟ نكسة بعد. نكسة، إيه هيك. لا روعة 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 روعة. لك الريحة شو طيبة. إيش يا سعيد، وينك يا سعيد؟ يلا يلا. عم نحكي عن شيء كتير مرتاح. بيضة رفخت مع انه ما حركناها ابدا. اللي هي تبع القوارمة عطيت الزيت اللازم. رائعة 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 رائعة. مش معقول. البيضة المستوية الرافخة مزبوط مع اللية تبع القوارمة. القوارمة top quality، طرف يلي هيك طري ومعجن مزبوط. عم بلش غار منك انطوني، honestly. اشتغلنا عندك؟ انا بدي اشتغل عندك. لا.